اليوم سوف نتعلم أيها الأصدقاء ميزة موجودة في الإكسل، لكن أيضا استخدمنا الفيجوال بيزك لكي يكون لنا الدرس في تقدم. الآن سوف نتعلم نحن أن هذه الخلية A1 تحتوي على نص. عندما يطبق عليها هذه البرمجة A1 يتم تحويل الكلمة الأولى في C1 والكلمة الثانية في D1 والكلمة الثالثة في E1. أما كيف تم ذلك؟ عن طريق التحسس، أنني أريد أن أخذ ما هو موجود من A إلى A وأضعه في C1 وأميز بين ما هو موجود بالمسافة. أما السطر الثالث الذي هو A3 إلى A3 يضعه في C3 والتمييز بين الكلمة والأخرى هي الفاصلة. أما المثال الثالث فهو بالسطر الخامس من A5 إلى A5 ويوضع بC5. لكن ما هو التمييز بين الكلمة الأولى والأخرى؟ إنه رمز، وهذا الرمز له ملحق. نكتب الرمز لكي يتم استكشافه وتعويضه بأن نأخذ الكلمة الأولى قبل الرمز ونضعها في الخلية الأولى والثانية والثالثة. البرمجة جدا مفيدة ومميزة، نستطيع أن نستعيض عنها بالميزة الموجودة في الإكسل التي تطلب مننا تحويل من مجال إلى آخر، لكننا هنا عن طريق الإكسل نستطيع أن نميز. أيضا هنا تعطينا خيارات المسافة والأخرى، لكنه عبارة عن نموذج له من خطوة 1 إلى 3 استعرضناها بالبرمجة الموجودة بالفيجوال بيزك. البرمجة الموجودة بالفيجوال بيزك بسيطة، لها مفردات جديدة ومهمة، نستطيع أن نتحكم بها بالطريقة التي نراها مناسبة. لنعطي مثالا، عندما يتم حذف البيانات ويتم تطبيق البرمجة نلاحظ أن النتيجة الأولى والثانية والثالثة. وبذلك انتهى معنا درس اليوم. نلتقي في يوم غد إن شاء الله في برمجة جديدة ومفيدة.